عسلامة عسلامة حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بفيديو جديد ونهير جديد. اليوم شاركتكم الصباح حسيلو من اللي قمت الصباح direct سبقت صابون على باش ما يقصش الماء، لقيت الماء يمشي معناتها direct فيسع فيسع خذيت صابون، غسلت الدبش متاع الشتاء متاع الصغار، عرفتوا القجر متاع الولاد الصغار، خرجتها الكل غسلت عملت لها دوره في الماكينة juste باش يتنحى منها الغبشه وكل شيء متاع وقت الطقس تو معناتها متاع الخريف هذاك. حاسيلو عملت لها تنظيفه ودوره صغيرة وطلعت ننشر فيه معاكم. déjà مازال بكري، هما راقدين توا presque 7 الوقت. Déjà كما تشوفوا معناتها عرفتوا الكنستر الاخر فيه الصابون، عرفتوا عندي تبوريحة حسيلو ما نجمش نقربع، عرفتوا الصباح هما راقدين باش استغليت الفرصة direct. هما راقدين، خذيت حطيت الدبش نتاعي نشرته، جيت نعمل في طلة على ليزا الكلبة متاعنا. حسيلو شوفوها مازالت راقدة مسكينة. ان شاء الله البنات، ان شاء الله نهاركم مبروك، ان شاء الله نهاركم اسعد الايام. جا كما تلاحظوا ما زلنا في الصباح معناتها، حبيت نصبح عليكم فيديو صباح vite vite معناتها. حاسيلو ما تنسوش تشتركوا في القناة وحطوا like باش يوصلكم كل جديد. لهني دخلت الكوجينة بالسرقة، جا هذاك البلاتو متاع البارح، الحليب والكيسين عرفتوا الببرونات متاع الصغار. Déjà دخلت معايا البلاتو ديما نحط فيه. هما مازالوا راقدين، فقط كان مريومة جيت بحذايا الكوجينة لقيتني في الكوجينة، جيت قاعدة شوية من بعد مشيت تحضر في روحها. حاسيلو اليوم مشيت باش نعمل شوية مقلي الصباح. قلت زينة من الحلو من الزبدة وال confiture والحكاية هذه كلها، أنا راني ما عنديش رغبة فيها الصباح، juste نحطها للصغار وكهو. حتى كي ناكل معناتها ناكل خبز وزيت، كعبة فرماج، عرفتوا ما نحبش الحلو. أنا الصباح نحب ديما نحب الحاجة المحرحرة وحاجة حارة، نحب عجة، حمص وهريسة لبلابي هذاك، نحب مقلي صوص طماطم، عرفتوا ما نحبش الحلو أنا الصباح. حسيلو لهني قعدت نقشر في البطاطا وحسيلو كل شيء بالسرقة، عرفتوا كان خاطر فاقولي هما راهم صاي معناتها ما عادش نجم نعمل حتى شيء الصباح. علاش اول مرة تراوني نصور الصباح؟ مازلنا معناتها مازالوا هما راقدين. سبقت الصابون متاعي، حضرت نشرته الفوق باش من بعد ما نقعدش معناتها طالعه، هما يحبوا يطلعوا ورايا والكل. وجيت direct نحضر في الفطور خاطر اليوم جيت مقلي ولزمني نعمل مقلي. حسيت استغليت الفرصة اللي هني فقت قبلهم، وكما تلاحظوا فيه قاعدة نقشر في بطاطا. و بنات ما تنسوش تشتركوا في القناة وحطوا like باش يوصلكم كل جديد. وان شاء الله يكون المحتوى نقدم فيه يعجبكم، وان شاء الله تكونوا الناس كلها بخير وعلى خير، وان شاء الله ربي يبارك لكم في صحتكم وفي صغيراتكم يا ربي. واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى صحبه واهله اجمعين. ان شاء الله صباحكم مبروك، وان شاء الله نهاركم مبروك. وحسيلو البنات اللي كملت قشرت البطاطا متاعي، باش نعمل صوص طماطم كما تشوفوا قاعدة نقطع فيهم بعد باش نغسلهم البنات. راه خذيت الطماطم متاعي قطعتها ومن بعد نعملهم تشليله بالماء باش نحطهم يتقلاو. حسيلو شهوة صبية كل واحد. ما عادش حليتها في روحي زايد، راك انا juste اللي عملته هذايا الكل عرفتو باش تخذيت حاجة حارة ساندويتش تن ولا حاجة، والله العظيم التعب اللي عملته لروحي. ومن بعد والله عملت كيف على الفطور. حسيلو فطرت فاق كان ياسين خلط عليا معناتها في الاخر، خلط عليا ياسين اللي في الاخر معناتها juste اني نحضر في الفطور presque باش نحطها فوق الطاولة. خذيت قريني فلفل، Déjà ملحت البطاطا نملح فيها وصوص طماطم عملت لها شوية ملح يصير، حطيت الزيت يسخن شوية، ومن بعد باش نحط الفريتي يحضر وباش نكمل. اليوم déjà فقت بكري خاطر عندي باش نمشي للسبيطار، عندي فما شكون عمل accident، معناتها راجل خالتي عمل accident، مشيت معناتها باش نطل عليه، وان شاء الله ربي يشفيه وربي معناتها ربي يطول في عمره ان شاء الله، ربي يخليه لصغيراته. تعب مسكين في الانعاش. حسيلو فقت بكري، عملت فطوري، حضرته déjà قلت لكم شهيت مقلي، حضرت الفطور متاعي، فطرنا، ومن بعد معناتها presque كنت اني معدي commande، presque قبل ما نخرجوا بربع ساعة ال livreur كلم قال راني presque قريب نوصل بوشمة، استنوني. استنيناه، معناتها ما خرجناش. Déjà باش نوريكم ال colis، معناتها الهروس هذاك كما تلاحظوا خذيت 2 كيلو الاولين وهذوما 2 كيلو، وان شاء الله تو باش نعمل فيديو نعجنهم معاكم نوريهم لكم. Déjà قاعدة نوري فيكم انتكم راقدين مازالوا. حسيلو باش نعجن الهروس معاكم، وان شاء الله عجبكم فيديو اليوم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وحطوا like باش يوصلكم كل جديد. Like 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 البنات، راكم قاعدين تتفرجوا من غير ما تحطوا like. ان شاء الله ربي يبارك لكم، ان شاء الله نهاركم مبروك. حسيلو البنات، فريت متاعي presque حضرت القلية الاولى هذيك البيرم، هذيك خاصة البيرم، معناتها راهو ما ياكلش الصباح، ما يحبش فطور اصلا. حبيت نقليله فريت، معناتها كي نقليله فريت ياكل العظمة مفورة ياكلها، c'est tout. معناتها باش ياكل يشرب قهوة ولا فرماج ولا حاجة، هذاك الكل ما ياكلش مسكين، حتى الماكلة ما ياكليش. معناتها عرفتوا ماكلة كسكسي مقارونة ضم الكل ما يحبش، معناتها يحب يغرط وحليب في ال biberon. ما نجمتش نحيله ال biberon البنات، ما نعرفش، ما لقيت حتى حل. ما اللي يعرف حل واللي يشوف لي كيفاش، معناتها كيفاش نجم نحيل ال biberon، يعاوني يحط في commentaire. راني تعبت في ال biberon خاطر هو عمره presque عامين و7 شهور، نحب نحيها له ما نجمتش. معناتها في الليل يرقد كان بها ويفيق لي في الليل بالاربع خمسة مرات، معناتها نعبي لها الحليب، فهمت؟ تعبني فيها الحكاية هذه. نحب نحلى ال biberon باش يولي يرقد حتى في الليل، خاطر ما يرقد ليش جملة. تعرفوا صدقوني في الليل يفيق لي بالاربع خمسة مرات اكثر اكثر، معناتها يحب ال biberon. تفرغ هذه لازمك تعبي هذه، تفرغ هذه لازمك تعبي هذه، تعبني بها، و surtout دشت من الحليب ودشت من ال yaourt déjà. حسيلو وما يشربش حليب وحده، معناتها يلزم مخلط الحليب بالياغورت. حسيلو اللي تعرف تقدم لي نصيحة معناتها كيفاش باش نجمش نحيها لها ولا حاجة، وان شاء الله ربي يبارك لكم. حسيلو كملت الفريت متاعي، حطيت sauce tomate، presque ça y est. شوفوا ما شاء الله déjà مازلت سخونة، منظر عشق شهي ما شاء الله. هذاك شفتوه صحن بيرم، déjà نحيت له فريت اول ما القليه الاولى، déjà نحيت لي هو، قلت لكم راهو من البيرومه نحيت déjà. هذه الطاولة متاعي، هذه فطيرنا، ما زلت ما فاق حتى حد، juste معناتها ماهر خلط عليه، بيرة مازال راقد، ومريم déjà فاق ياسين. قلت لكم راهو خلط عليا. هو هنا déjà كما تشوفوا فيه مازال بدبش النوم، معناتها مازال كيف. لهني جيتكم بال collier اللي حكيت لكم عليه، وما ادراك ما ال collier. حسيلو كنا خارجين يا اخي كي كلمنا ال livreur قال راني وصلت، c'est bon، بقينا استنينا. حسيلو البنات، لهني ال collier نتاعي وصل اليوم. راني اول مرة معناتها باش نجربها، ما تقولوش باش تعمل فيه اشهار ولا حاجه. حسيلو شفتها في الفيسبوك، معناتها مبطينه كيلو بقلاوه معاه الحلو هذاك العربي اللي وريته لكم. ومعاه شو اسمه هو ال pâté هذيك صغيرة، ومعاه بسيسة سحلية، ومعاه زرير وحكة معناتها عسل بالفاكهة. شفتوا البشكوتو هذاكا و شفتوه مزيان هذاك الكل gratuit، معناتها كيلو بقلاوة معاه حكة زرير 300 جرام، ومعاه حكة بسيسة 300 جرام سحلية، ومعاه البشكوتو هذاكا، ومعاه حكة عسل بالفاكهة. وهذيك كما تلاحظوا، ومعاه الحلو العربي أصيلة. حسيلو صدقوني راني معناتها أول مرة نكوماندي حاجة من غير ما نشوفها، و déjà مش عاطية confiance ياسر. معناتها كي بعثنا معناتها قلت له بالكش حكاية فارغة ولا يعملوا في إشهار بالكذب كاكا، قال لي لا تنجربوا، معناتها كان مشيت ولا جيت. حسيلو جربنا كانوا ثقة وما شاء الله، معناتها حلو ما نحكي لكمش، ونظافة ومعناتها الطابع متاعهم وامورهم واضحة. حسيلو ما نحكي لكمش على البقلاوة وبنتها، ما نحكي لكمش، بنة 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 روعة مش normal. لاني مريم قاعدة معايا وتقولي اعطيني كعبة، قلت لها لحظة خلينا نكمل الواحد ونعطيك. اما صدقوني حلو عربي déjà كما تشوفوا فيه. هذا حطيتهم في السكرية top one، معناتها قسمتهم خاطر نعمل فيهم في التاي ولا في قهوة ولا في حاجة. شفتوها روعة، تشكيلة روعة روعة. Déjà حطيتهم في السكريات بتاع top one، معناتها ما يجرالهم شي، حتى معناتها بطول المدة ما يجرالهم شي. هذيك الحكة الأولى شكلتها وحطيتها، ومن بعد باش نحط الحكة الثانية. حسيلو نودكم ولا نشهيكم، صدقوني ما تندموش كي باش تكماندو، راهم ثقة، راهم déjà كي وريت لكم معناتها ال pack اللي شفتها، معناتها اللي شفتها في ال page كي نفسها هي اللي بعثوها لي، وما شاء الله معناتها خدمة نظيفة ويعطيهم الصحة وبنة وروعة ما نحكي لكمش. Pack مزيانة ومعناتها ما تجي شي بحذا السوم متاعها، ما تجي شي، معناتها 49 دينار من حكاية فارغة، معناتها ما بين كيلو بقلاوة وبسيسة وزرير وحلو عربي والبشكوتو هذاك وبقلاوة، surtout البقلاوة déjà ذقتها معاكم تهبل، وحكة عسل بالفاكهة. معناتها تكون 49 دينار مش ياسر، معناتها في ال pack هذه، pack مزيانة و pack مشكلة من كل شيء. حسيلو روعة، نودكم ونشهيكم. كان عجبتكم معناتها كماندو منها، راهي روعة. معناتها أنا راني ما كنتش أول مرة، راه مش لا نعمل في إشهار ولا حتى ولا بعثولي هما déjà، معناتها راني وحدي عملتها. حسيلو ما نحكي لكمش. شوفوا البقلاوة، معناتها هذيك كاملة بقلاوة، وزدت عملت شطر الأخرى وشكلتها هي وحطيتهم في السكريات هذوك ما يطرى لهم حتى شي بطول المدة. حسيلو هذا الحلو البشكوتو هذاك والكيك وشنو. حسيلو روعة. هذه الحلو العربي اللي في المشكل، معناتها كصمصة وذوك الكعابر حسيلو presque 300 جرام ولا ما نعرفش قديش. حسيلو مشكلين، مهم كلينا منه الباكو، راهو مش شوية، مش هذوكا برك. هذيك عجبتني يا اخي خليتها باش نذوقها. حسيلو هذيك البسيسة، هذاك الزرير، وهذه العسل بالفاكهة. وتوا نقولكم bye bye وفي.